وهذيك وهذاك، d'accord؟ شديناهم كلهم ولوينا عليهم واحد سكوتش ودرنا لهم واحد القذيفه وطلعناهم من القمر. غتبقى كتفكر فيهم، غتبقى كتفكر في المشاكل ديالهم، غتبقى كتفكر داكشي اللي عطاوك، غتبقى كتفكر في داكشي. الغضب يولد الغضب، وعدم التسامح ولا الغضب كينهش فيكم من الداخل. مني tu n'arrives pas à pardonner وما كتقدرش تسامح لداك الشخص، كينهش فيك غير انت. ولكن انت علاش غادي تبقى كتعيش على les remords وعلى les regrets ديال داكشي اللي داز؟ صافي، غنفض عليا ونوض نتحرك الا عندي من نتحرك. علاش؟ لان l'attention ديالي هي اللي كتمشي لها الطاقة ديالي، c'est-à-dire là où je fixe mon attention، c'est là où كتمشي l'énergie ديالي. L'énergie، attention، الحاجة اللي كنفكر فيها كتمشي معاها l'énergie ديالي. Donc كتصدق مضيعة l'énergie ديالي، مضيعة الطاقة ديالي. ما تنخليش الطاقة ديالي تكاناليزا على ما هو اهم، اللي هو الحاضر ديالي اللي ما كنعيشوش، كنتحرم منه. كل حاجة كنفكر فيها و je me projette فيها négativement في le futur ما هي الا نتيجة لما عشته في الماضي. هذاك الشيء علاش كنقول لكم خاصني نربي راسي. مسالة تربيه الذات، تربيه الجسد، تهذيب الروح. كيفاش غادي ندير؟ جلسوا مع راسكم وعقلوا على راسكم في الحاضر. حاولوا ديروا une pratique quotidienne هاد المساله، كل نهار، ماشي نهار وتقول ça n'a pas marché، je laisse tomber. انا نتحكم في هذا المستقبل، انا نقول voilà ce que j'ai décidé de mon sort، voilà ce que j'ai décidé de ma vie. ها شنو قررت، ها شنو غادي ندير في حياتي، ها النسخة اللي بغيت نكون ونخدم عليها وندير objectif. واحد الوليد صغير ملي كيكون ناعس وكينوض في الصباح excité، كينوض قبل من والديه حيت غيمشي العطلة مدرسيه ولا غادي يمشي مع اصحابه لواحد النزاهة ولا واحد الخرجه، كيكون فرحان. La même chose حتى نتوما، ملي كديروا واحد l'objectif في دماغكم وكتقولوا هذا هو الهدف اللي بغيت نخدم عليه باش نكون احسن نسخه ديال راسي.